كي كان صغير كان le rêve تاعو تاع واش يدير؟ يجيب لي ورقة يسني لي، يسني يقول لي شوفي ماما راني سنيت مع هذيك البلاد. نقول له هذا مجرد حلم، ابقى تحلم. هو اكتشفته هنا في الحي عروج. و dès le départ il a fait la différence. فريق اولمبي شلف هو اللي بين لي كان عنده un objectif l'étranger. ملي خرجت البرتغال عقليتي تبدلت. C'est un joueur qui a énormément de qualité devant le but. هلال من اللاعبين يقولوا حنا محقورين اعلاميا. كاين الاف من هلال السوداني على المستوى الوطني اللي مهمشينهم اعلاميا. ماشي كاع يبغوك الناس، ماذا بيهم يشوفوك فاشل. كي طاح وليدي وناض قلت خلاص ما راش حيزيد يوقف على رجله. كنت قاعدة تسمع التليفون هكا وليدك عنده ligaments croisés. أبا grâce على هذو زوج راني هنا قاعد معكم انا. هلال سوداني في رمضان مصاب يخدم خير من اللاعبين الصحاح. هلال jamais لا يبين لك باللي راهو متاثر ولا حزين. هلال عنده شخصية قوية. انا نظن باللي عطانا درس. Les jeunes Algériens, il faut qu'ils donnent exemple. Quand j'entends Hilal, je vois quelqu'un avec beaucoup de détermination.